كوكو كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة ان شاء الله. المهم انا عرفت راسي خبرت عليكم غبرة ديال بصحة البنات. المهم من العيد ما صورت لكمش اون فيديو، ما صورت لكم والو ديجا. دو ما كانش عندي ما نصور لكم، دو ما بغيتش حيت مورا العيد فرانشون ديبرسيون ومرات ومهم بلان تروك. ما بغيتش ندير لكم اون فيديو نشكي عليكم، ما بغيتش ندير لكم الشكا والبكا وداكشي لينيرجي نيجاتيف في لاشين ديالي. دونك تسنيت حتى يكون عندي ان تروك اللي نبارطاجي معكم، اللي نخرج، اللي ان تروك اللي كيفرح، اللي كيفوج، وعاد نديرو معكم على الناس باش نتوما ما نديبريميكمش معايا. حنا جو سوي دي اليوم سي سامدي، كي دي سامدي دي ويكاند، كي دي ويكاند دي الخريج والعراضات وداكشي. دونك البنات انا اليوم جو سوي المهم ندير لكم لو فلوغ فيه دو جور، فيه سامدي ديمانش. Et aujourd'hui je suis invitée لعند une amie ديالي اللي كانت خدامه معايا، وابخي ما شفتهاش. المهم مشات كانت حملات ومشات تولد عند ماما في النرويج. دوكو ما شفتهاش من المهم من قبل من الخدمه وقبل نو في الخدمه وقبل من الكونفينمون. كانت اليوم جا معنا كاملين سي زامي، ومهم جا معنا مجموعين وي استغفرت الله. دونك انا فقت البنات. المهم هادي راه شي 4:30 مي فقت الصباح، شربت قهوتي، سخنت السمنه ديالي، كليت ايتو، جمعت الدار شويه فيكو اليوم ما نكونش في الدار وغدا عندي ميداد. دونك ما غاديش جو با نكونسونطري في الدار هاد الديمونش على الدار هاد لو ديمونش هاد الويكاند اون غرو. دونك البنات فقت الصباح قديت حجباني، واش كيبانوا لكم قديت حجباني، قديت الدوفي، المهم قديت كاع داكشي اللي خصو يتقاد. شعري البنات كنت ديجا البارح دوش وقديتو، المهم دابا دايره ليه الشفنجه دايره ليه الشفنجه ما قديتوش. دونك البنات دابا انا غادي نقاد وجهي حيت فريمون نورمالمون خصنا نخرجوا من الدار مع هاد 5:30. دونك انا جو سوي اون روتار مازال. المهم وجهي ما نقادش البنات، ما نديرش شي حاجه ترو شارجي فيكو. المهم قايله ليا هي قالت لي غادي ندير دايره بايله، الناس سمحوا لي نمشي نقص الصوت ونجي. دونك البنات صيفطات لي ميساج الصباح قالت لي ما ديري والو، ما تجيبي والو، قالت لي راه دايره البايله ودايره بلان فوق، قالت لي غادي تخلي داكشي غير زعما يبقى يدور، ما غاديش نديرلك. دونك البنات انا فيكو ولا اول مره نشوفو داكشي وجايباه عنده ديجا شي شهرين ونص. دونك البنات مشيت خديت ليه الصباح ان بتي تروك كوم سا نديه في يدي. خديت ليه دي بتيت باسكيت ديال اديداس، المهم ديجا كانوا سولدي. ومهم لقيت هادشي ولقيتهم زعما كيوت زوينين و ميم طون تفرح بيهم صافي البنات. المهم انا كنهضر معكم كندير ماكياج باسكو قلت لكم راني معطله. دونك غادي نزربوا هاد ليطاب حتى اون سو retrouve ابري. ما عرفتش البنات شنو نلبس. المهم بيزوات حتى البنات جي اونفي ندير شي ماكياج لي لومينو لي فهمتو يعطيك ديك الروح للوجه ديالك. اما جو فيسايي ندير ان تروك روز بايتي ان تروك هكا. المهم ليتس جو.
فوا البنات كيجي بحال هكذاك، زدت عليه شويه د الفرomاج. دونك انا بعض المرات كندخلو في الفران، بعض المرات ما كندخلوش في الفران. المهم دابا بحال دابا اليوم ما غاديش ندخلو الفران حيت دابا باقي سخون. غادي ناكلو. المهم j'étais en train de monter la vidéo داكشي مي جاتني لا فيديو طويله البنات فيها غير السبت والحد، مي فريمون جات طويله البنات. دونك جو في اسايي نقص منها باش نقدر ندخلها لكم باسكو اكثر من 30 دقيقه اكثر من الساعه سي ترو بور مو، سي ترو واخا سي ان فلوغ وداكشي. مي المهم جو في اسايي نقص منها. والخرجه ديال اليوم البنات ديال الاثنين، المهم اليوم الاثنين غادي نبارطاجيها معكم، سوا نبارطاجيها مورا هاد لا فيديو، سوا نبارطاجيها معكم شي نهار واحد اخر. وصافي البنات. دونك البنات جو في دي بيزو هيك لعب شعري. دونك جو في دي بيزو ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر. المهم انا كنت نورمالمون مورا هاد لو فلوغ كنت بغيت ندير لكم ان ماكياج باسكو جو شوي انفيتي لواحد لانيفرسير في هاد لا سيمين. دونك جو مي سوي دي ندير لكم اون فيديو ديال ان ماكياج شارشي ماكياج شارجي على البنات، ماكياج ديال لي سواري. المهم اللي كندير انا. مي البنات جو بونس غادي نحط لكم الخرجه ديال نهار الاثنين عاد الماكياج، سينو نحط لكم الماكياج والخرجه ديال الاثنين ابري. المهم جو في فار كومون سا سباسي البنات. دونك البنات تنقول لكم نتمنى يكون عجبكم الفلوغ، كندير لكم بوسات كبار وتهلاو فراسكم. باي باي.